بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. إخوتي الكرام، أهلا ومرحبا بكم مع هذه السلسلة المباركة دواؤك من مطبخك. نقف مع حالات الإسهال. الإسهال يكون فيه أن الأمعاء عامة تتحرك حركة طبيعية بطيئة ينتج عنها هضم الطعام ثم إخراج الفضلات. أما إذا زادت هذه الحركة الدودية عن حدها الطبيعي تكون النتيجة ما يعرف بالإسهال، وهو زيادة في حجم السوائل بالبراز مع زيادة حركة الأمعاء. والإسهال ليس مرضا، بل هو عرض لأكثر من 50 مرضا، وهو إعلان رباني من الأمعاء عن وجود خلل أو جسم غير طبيعي بداخلها. والأسباب له كثيرة، منها التسمم الغذائي أو التهام طعام فاسد يؤدي إلى دخول ميكروب غريب يربك عملية الهضم. كذلك عدم القدرة على هضم الطعام. كذلك من الأسباب سوء التغذية وتناول طعام غير متوازن، أي غير متوازن في العناصر الغذائية اللازمة للجسم. ورابعها الحساسية ضد بعض الأطعمة مثل الأسماك، قد تؤدي عند البعض إلى الإسهال، وقد يكون السبب نتيجة تناول عقاقير قوية. كذلك من الأسباب الرطوبة والبرد يسببان إصابة بعض الأشخاص بالإسهال. كذلك من الأسباب الإجهاد العصبي والتوتر النفسي. كذلك الملاريا أحد الطفيليات التي تسبب الإسهال. وعند الأطفال خاصة يكون الإسهال في حالات كثيرة عند عدم القدرة على هضم الحليب. والإسهال على أنواع، منه إسهال فيروسي يكون شديدا، وفي بعض الأحيان يصاحبه عدوى ثانوية بكتيرية، ويصاحبه ارتفاع شديد في درجة الحرارة قد تصل إلى 39 درجة أو يزيد، ويكون الإسهال له رائحة كريهة. والإسهال البكتيري هو الثاني من هذه الأنواع، يكون مصحوبا بارتفاع في درجة الحرارة ولكن ليس بصورة مستمرة، وعدد مرات الإسهال تكون فيه أقل من الإسهال الفيروسي. كذلك النوع الثالث هو الإسهال الآميبي، يتميز كما في حالات الديزنتريا بأنه يكون البراز مصحوبا بمخاط، وأحيانا يخرج الدم مع البراز. عن كيفية الوقاية نقول تجنب المواقف والأسباب التي تزيد من الإسهال، مثل تناول الأطعمة الحريفة أو المتبلة. ثانيها التوتر والقلق. ثالثها شرب اللبن الحليب إن كنت تعرف من نفسك أنك تعاني من الحساسية معه، فاستعض عنه باللبن الرايب أو مشتقاته مثل الزبادي أو غير ذلك. أما عن الدواء من مطبخك، فمن أهم هذه الأدوية النافعة لإيقاف هذا الإسهال ما يعرف بخشاف التفاح المهروس، فإنه يهدئ القناة الهضمية، ويصنع بأن تطهو تفاحتين وأن تهرسهما هرسا ناعما
وتضيف قليلا من جوزة الطيب وقليلا من الزعفران ومقدار ملعقة صغيرة من السمن البلدي أو الزبد. كذلك يستخدم التفاح كما هو لعلاج حالات الإسهال المزمن والحاد، سواء كنت تقشرها أو لا. وبالنسبة للتقشير فيكون بالنسبة للأطفال، أما للكبار فيأكلها كما هي. وقد يضاف لتناول التفاح مغلي الشوفان فتتحسن الحالة عند الأطفال وكذلك عند الكبار. كذلك مما يوصى به من دواء المطبخ يوصى بشرب عصير الرمان المشوب بقليل جدا من جوزة الطيب وقليل من مسحوق الزنجبيل، كما قدمنا من قبل أن الزنجبيل نافع ومهدئ لحركة الجهاز الهضمي وملطف له. كذلك الرز المحضر بالماء والملح فقط له قدرة على علاج الإسهال. ومن أفضل ما يمكن أن تفعله إن كنت مصابا بالإسهال أن تأكل الأرز البني غير المقشور، تأكله مع الموز، على أن تخلط الأرز بكمية من الماء تفوق المعتاد. كذلك من ضمن النباتات النافعة من مطبخك تناول مغلي النباتات التالية: البرقوق، التفاح، الشاي، الجزر، الجوافة، الشوفان، الشمر. وينصح بالعرقسوس إلا عند أصحاب مرضى الضغط المرتفع. كذلك التناول المزيد من الماء لتعويض الماء والأملاح المفقودة مع الإسهال، وهذا من الأمور المهمة جدا خاصة عند الأطفال. وإن كنا كما نعرف أنهم يعطى لهم في المستشفيات ما يعرف باسم محلول معالجة الجفاف لتعويض ما قد فقدوه وإلا أصيب الطفل بالجفاف. كذلك يوصى بتناول غذاء بسيطا خاليا من الدهون والمواد المعقدة. إذا استمرت نوبة الإسهال لأكثر من يومين فعليك أن تتصل بطبيبك لتطلب منه المساعدة. كذلك إذا وجدت دما مع البراز أو شعرت بالحمى أو الغثيان أو كنت تعاني من الجفاف وأعراضه: العطش الشديد وجفاف الشفتين وقلة البول، فكل هذه أعراض يجب عليك أن تسرع وأن تستشير الطبيب، عساك أن توفق إلى العلاج. نسأل ربنا سبحانه وتعالى أن ينفعنا وإياكم بما قلنا وسمعنا، ولا ننسى وصية النبي صلى الله عليه وسلم لمن يشتكي من استطلاق البطن أن نسقه عسلا، أي عسل النحل، ونكرر ذلك مرة أو مرتين أو ثلاث حتى يتوقف ذلك الإسهال وتطهر المعدة. والحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم على محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما.